ازيكم حبايب ام امير يا عسل؟ ايه رايكم في الكرنبايه الصغننه دي؟ رحت النهارده السوق. طبعا انا السوق كده كده عند المدرسه، فبتسوق وانا هناك. جبت كرنبايه وجبت بتنجان وفلفل وكوسه، وطبعا الدنيا هنا خربانه. بس بقى أنا لسه جايه من المدرسه وقلت ايه، اعمل سلطه واعمل بطاطس محمره هنا، ودي رز، ده اكل بايت هعمل جنبيه بطاطس، ودي لحمه قلت اعملها كده زي المشويه. وايه ده الغدا بتاع النهارده، وادمس فول عشان الفطار بتاع الصبح. حاطه فيه جزرايه، حاطه فيه عدس رز. ده انا اليوم بتاع النهارده. وانا هعمل سلطه اهي بتاع الخضره بتاعتها، وهروق الدنيا وهروق المطبخ وابقى اوريكم بقى. ماشي يا حبايب ام امير؟ يا حبايب ام امير يا عسل، ادي السلطه، احلى طبق سلطه فيها كل الخضروات: جزر، فلفل، خس، جرجير، طماطم، ليمون. ماشي. ودي البطاطس كنا بنحمرها، ودي اللحمه طعمها تحفه. جربوها كده، تحفه، جميله جميله جميله. متنسوش بقى لايك وشير يا حبايب ام امير يا عسل.